السلام عليكم ورحمة الله. نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غنديروا واحد الطبق ديال الدجاج بالخضره في الفران، نتمنى يعجبكم وتجربوه. ودابا ندوزو المقادير طريقه التحضير. عندنا في الخضرة واحد 4 بطاطات، واحد الخيزوه، واحد البصله، واحد مطيشه، قطعناهم دواور، وبصله ومطيشه شرائح. في الاول غنديرو نص معلقه الملح، الملح على حسب الذوق. درنا واحد شوية الخرقوم، شوية سكينجبير، شوية البزار، شوية التحميره، شوية السودانية اللي كيبغي الحار، اللي ما كيبغيش الحار ما يديروش. وغنديرو زيت الزيتون ونخلطو داكشي مزيان تيدخل داك العطريه مع الخضرة. خلطو مزيان مزيان. دابا غنديرو العطريه للدجاج. نديرو شوية سكينجبير، شوية البزار، شوية التحميره والخرقوم، الملحة. الملحة كتبقى على حسب الذوق. نشرملوه مزيان تيدخل مع هذاك العطريه، وغنزيدوه فوق الخضرة. الثومه ضفنا الثومه مع الدجاج، غير الربيع. دابا غنضيفوه فوق الخضرة. ما ديروش الماء حيت الخضرة كتطلق الماء. دابا غنزيدو عليه شوية زيت الزيتون غير ما بانش في التصوير، ونديرو فوق منه ورق الطبخ وورق الالومنيوم وندخلوه للفران تيطيب ان شاء الله ونتلاقاو. الحامض والحرة. دابا غنغطيو وندخلو للفران. دابا هذا هو الشكل النهائي ديال الدجاج، كيجي زوين بزاف. نتمنى تجربوه ويعجبكم. الا عجبتكم الوصفة ديروا لنا j'aime واشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم، صحة وراحة.